هي وصفة سهلة وسريعة، بس مش لدرجة ان انا اقوم اعملها وش الفجر. الوصفة دي بقى خطيرة، تقدري تعتبريها كده من وصفات جوه اخر الليل او وصفات اخر الشهر اللي احنا ما بنبقاش عندنا فراخ ولا لحمة. هي مش هتحتاجي لها اكتر من شوية خضار، ومش هتقف معاكي على نوع خضار معين، لا اي حاجة موجودة عندك في التلاجة هتقضي الغرض وهتبقى حلوة قوي، وهيطلبوها منك كل يوم. انا تقريبا بتطلب مني مرتين وثلاثة في الاسبوع. تابعوا الفيديو للاخر علشان تشوفوا الوصفه الخطيره دي. بس قبل ما نبدا الفيديو يا ريت تعملوا لايك، ولو لسه مش مشتركين في قناتي على اليوتيوب يا ريت تشتركوا. هاتي بقى شويه خضار من عندك كده من التلاجة. انا جبت بصلايه بحجم متوسط وقطعتها مكعبات صغيره، وقرن فلفل اخضر، وفصين من الثوم كده بدات ان انا اقطعهم او افرمهم على ايدي كده بالسكينه فرم ناعم. وكمان شويه من الفلفل الحراق، دي اختياري، لو حابه مش حابه خلاص ممكن تشيليه خالص. وكمان عندي واحدة كده من الفلفل الرومي، دي اللي كانت موجودة عندي في التلاجة. عندك بقى احمر اصفر اخضر، اي خضار عندك حابة ضيفيه وتقطعيهم مكعبات صغيرة. جهزت الخضار بتاعي بقى وقطعته كله كده مكعبات صغيرة. وانا بحب اقطعها مكعبات صغيرة، ما تبقاش كبيرة قوي، لانها لما بتبقى صغيرة بتبقى طعمها حلو، وكمان ما بتبقاش ظاهرة مع باقي المكونات اللي احنا هنحطها في الوصفة دي. جهزت الخضار بتاعي، وفي الوقت ده كنت في حله صغيره حطاها على النار، حاطه فيها معلقتين 3 كده من الزيت. سبتهم يسخنوا بس ما يسخنوش قوي، وبعد كده نزلت فيهم بكل الخضار اللي احنا قطعناه ده مع بعضه، وفضلت اقلب فيه على نار متوسطه لحد الخضار بتاعي ما يدبل. انا مش عايزه الخضار ياخد لون خالص، انا عايزه بس مجرد ما يدبل كده وكل حاجه فيهم تبدا تطلع الريحه والنكهه بتاعتها، ويبداوا يشربوا من طعم بعض. بمجرد ما قلبت الخضار وبدأ الخضار بتاعي يدبل والريحه بتاعته كده تطلع وتبقى ماليه البيت، هبدأ ان انا اضيف التوابل. الافضل ان احنا ما نبالغش قوي ونحط توابل كتير. انا ضفت نص معلقه من الفلفل الاسود، وكمان رشه كده من السبع بهارات او بهارات اللحمه، شويه صغيرين من الزعتر، وعندي طماطمايه حجمها متوسط تكون مبشوره، بلاش نضربها في الخلاط وهي مبشوره بتبقى احسن. وعندي كمان باكت من صلصه الطماطم الجاهزه، يعني قولي بمقدار معلقه كبيره. انا بصراحه بحب استخدم من بواكي اكتر، لان بتبقى يعني ببقى عارفه المقدار بتاعها. هي معلقه كبيره من صلصه الطماطم. وبعدين ضفت كيس من المكرونه، بتختاري اي شكل طبعا تحبيه. وبعدين غطيت المكرونه دي يا دوب بس الميه تبقى مغطيه المكرونه، وحطيت واحده من مكعب مرقه، بس دي كانت مرقه خضار، وسبتها لحد ما تستوي يا دوب، خدت 10 دقايق بالظبط على النار، وبقت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وخطوة مهمة قوي ان احنا نقلب المكرونة كل شوية وهي على النار علشان ما تلزقش. وبعد 10 دقايق هتلاقيها نازلة سخنة وسايحة كده. جربوا المكرونة بالطريقة دي وصدقيني هتنسي اي طريقة للمكرونة جربتيها قبل كده، وهتدمني الطريقة دي. بتتعمل في كل وقت، وسهلة وبسيطة، وبتتعمل في حلة واحدة، مش محتاجة فراخ ولا لحمة، اقتصادية قوي، وولادك هيطلبوها منك كل يوم. جربوا المكرونة بطريقتي، ولو الفيديو ده عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير، وتشتركوا في قناتي على اليوتيوب.